اكثر جيب انباع بالعالم اي هو؟ ها ها ها، لا لا، غلط غلط حبيبي، غلط والله، مو هذا والله مو. اكثر جيب انباع بالعالم كان سكويا السنة هذه. انزين، وين؟ بامريكا. شو السالفة يا عبد الله؟ شكو؟ على اي اساس هذا ينباع اكثر واحد؟ انا اقول لكم، الامريكان زين شو طريقتهم؟ ما يسافرون، ما يركب طيارة ويروح الاخ، لا، هم كبيرة وايد، فهم يسافرون وايد. وش يسوون؟ معظمهم ما يروح لك فندق، الاخ ينام داخل السياره، او مثلا camping، يروح مثلا يدش جبال وشي، ولا يروح صحراء. الاخ شو يسوي؟ يصفط يم طبيعة وينام داخل الجيب. هذا كان السبب الرئيسي اللي خلاه ينباع وايد، مو عشان اللي يقول لي ماكينة واللي يقول لي safety واللي يقول لي هذا. okay، هو ممتاز وكل شيء، بس هذا اكثر سبب رئيسي عندهم مهم، وهذا بس هذا السبب. بس انه بتقول لي، ولاحظ ان هناك بامريكا هم يحتاجون سيارة ما تصرف، وهذا ما.